تبارك الله المعلم وصافي. هاد النعجه كتبان ليا شوية واعرة، بانت ليا واعرة شوية فيها هذا. ياك؟ هذه حوليه، هذه حوليه. هذه شوية حوليه واعرة شوية، فيها الصوبه بزاف، ولكن كما كيقولوا طوعتيها. احنا توعناها. كنتمناو المعلم يتزغيب شوية، يعرف الشدة ديال النعجه. النصائح ديالك. يعرف اسيدي ما تمركش. متابعينا الكرام، تابعوا معنا الطريقة ديال الدزان. الدزان وكيقول لها بالشلحه تولوس، ياك؟ ثلاثة. ثلاثة، كاين اللي كيقول ثلاثة وكاين اللي كيقول تولوس. تولوس. انتم اللهم بارك، تابعوا معنا اعزائي الكرام طريقه ديال الدزازه ديال الغنم. نبداو من هنا. انتم كيبداو من هنا، تابعوها معنا ان شاء الله الرحمن الرحيم من البداية حتى النهاية وبالتفصيل. الصنعة العميمه دي منين تعلمتيها؟ من الصغر ديالك منين تعلمت؟ انا راه 20 عام وانا كندز. 20 عام فانت في الحرفة؟ لا، حيت عندي 20 سنة كندز. يا ملي كانت عندك 20 سنة وانت كدز؟ ايه، حيت دابا راه عندي 60 سنة دابا. انتم 40 سنة، 40 سنة د الحرفة. 40 سنة ديال هذا الشيء. ديال هذا الشيء هذا. منين تعلمتيها العميمه هذه؟ خويا كيكونوا الناس الكبار كيدزوا. نعم. كيحطوا المقص يشربوا اتاي، نهز انا المقص عاود كنخدم. كتعلم. كنتعلم، كنشوف الشدان ديال النعجه، كنشوف، كنتبع مع المعلمين الكبار. ايوا صافي حتى. انتم تبارك الله اللهم بارك، شوفوا الطريقة ديال الدزان اللي حنا دابا معاه. كيسميوها الشلوح، شكون كيقولها الشلوح؟ ثلاثة. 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 انتم تتابعوا معنا الطريقة ديال الدزان ديال الغنم. كندزو. أما كنتخلصوا غير بالصوبه. في الاول ديال الدزاز. 20 نعجة بالدزه. كنبيعوا الدزه ب 500 600. واش مازال العدد ديال الدزان ديال القديم مازال كيديروها دابا الناس؟ شوية قلال. بحال دابا هنا راه شفت واقيلا مازال محافظين على العادات هنايا على ما بان ليا. الشلوح مبروقين. على ما بان ليا دابا السيد داير الخيمة داير الخيمة داير الله يسخر. وفي بلايص اخرين؟ ايوا شوية، كاين اللي كيعيط على الجيران، كاين اللي كيدز غير هو، كاين هادشي مشى كيقلال ماشي. نعم. ولكن كاين بلايص اللي مازال محافظين على هاد العادات. الخير كاع مازال. انتم كتابعوا معنا طريقه ديال الدزان ديال الغنم من البداية ديالها حتى النهاية ديالها مع السيد هذا معلم اللي عنده 40 سنة ديال الحرفة بزاف. عنده 20 سنة كندز. منين كانت عنده 20 سنة وهو كيدز، ودابا عنده في هاد الحرفة 40 سنة. هانتوما راه حاولنا كنقربوكم من البداية ديال العملية حتى النهاية ديالها ان شاء الله الرحمن الرحيم مع هذا المعلم هذا اللهم بارك، الله يزين الصنعة يا ربي امين. واش هاد الحرفة عمي قادرة توكل، قادرة انك عيشتي بها، كبرتي بها ولادك؟ هي زوينة ولكن كندزو غير شهر ونص. نعم. شهر ونص في العام، شهر ونص ولا بحال هكاك في العام صافي. دابا الوقيته هذه كيكون الاقبال على الدزان. ما كنجلسوش كاع. يعني كيكون عندكم programme عامر. صافي السيمانة كتعمر. وكانت واحد كيتسنانا عاوتاني ونزلوا لهذا ويتسنانا الاخر. شنو هي الاهمية ديال الدزان؟ علاش كيدزوا الناس؟ علاش كيدزوا الناس اسيدي؟ نعم. واش النعجه يضربها البرد؟ نعم. بحال البلاد بحيث يتغوفل خصو يحسن. نعم. كتلقى الراحة. نعم. كتحيد لها هاد القشرة. نعم. ايوا كتزيان النعجه من العام للعام، كتدز خطره في العام. ربما حتى ديك الصوفه اللي كتكون فيها شي ميكروب ولا شي حاجة ضروري تغسل. يعني بحال الشكل هذه، بحال شكل الحجامة ديال الحجامة هذه كاع ماشي غير بحال الشكل الحجامة ديال الكسيبه. ديال الكسيبه. انتم متابعين كامل دائما معكم، مازال تابعوا معنا في العملية هذه من البداية حتى النهاية مع السيد هذا المعلم تبارك الله، راه عطانا تفاصيل. قربنا من هذه الحرفة هذه، هو مازال كيواصل العملية ان شاء الله، وغادي تبداو معنا من الاول حتى الاخر ان شاء الله الرحمن الرحيم. انتم كما كتابعوا معنا، يعني شحال كتاخذ لك دابا بحال دابا النعجه تقريبا د الوقت؟ مفروقين. كاين النعجه اللي سهله. النعجه سهلة، بحال دابا اللي بان ليا تبارك الله اللهم بارك سهله. 5 دقائق، 6 دقائق. دابا حنا هنا راه غاديين تقريبا 5 دقائق غاديين في هذه. بحال هكا. ولا كانت النعجه ولا الخروف واعر صعيب شوية في 10 دقائق. 10 دقائق. هادشي اللي هانتوما معنا متابعينا الكرام، كما كنقول لكم انتم. كيفرحوا الجيران الغلام، كيفرحوا الناس. هذاك الشيء شفت دابا انا الدراري صغار تبارك الله لابسين الحوايج نقيين هذيك، لابسين حوايجهم حتى محتفلين، بان لي بحال شكل العيد عندهم هنايا. العرس ديال الغنم هو هذا. سبحان الله العظيم. اي والله يسخر. اذا كانت تواجدوا دائما في الله يسخر. ضواحي. سمير. العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها انتم حنا قربات العملية تنتهي، وغادي يوقفوا لنا، غادي يطلق النعجه وغادي تشوفوها كيفاش ولات من بعد ما تم الدزان ديالها، وغتولي في حله جديدة. حتى الغنم كتحس بالراحة دابا بهذا الشيء هذا. يا الراحة تمشي دابا راشق لها. ها انتم اللهم بارك. الصوفه هذه دابا شنو ولاو كيديروا بها دابا هذه؟ اسيدي الصوفه دابا ما بقاش عليها الاقبال والو. دابا هذه مثلا هذه فين غادي كتلاح؟ كاين اللي كتلاح، كاين اللي كيديوها قال لك بشي حاجة رخيصة. نعم. الصلاة على النبي. ها انتم. الصلاة على النبي. ها انتم كيفاش ولات النعجه في حله جديدة بعد العملية ديال الزان ديالها. ها انتم اللهم بارك. الصلاة على النبي.